مع بداية حلقات جعفر العمدة ولمة العيلة على ترابيزة واحدة، وطبعا ما يحلاش الكلام إلا على الأكل، ووالدة جعفر لسانها متبري منها، وزي بعض الحموات مرتاحتش إلا لما عيبت على جوازات جعفر كلهم، وقالت لجعفر الجوازات الكبيرة مش حلوة بس الخلفة أحلى. بكرة تتمنى الكراسي اللي مراتاتك قاعدين عليها تكون فاضية. ومن الواضح كده إن أخو جعفر الكبير بيغير منه، علشان هو اللي بيطلب بالاسم في القعدات العرفية والصلح، لأنه راجل عاقل كده وقد كلمته. في وسط القعدة العرفية كان في مشكلتين. مشكلة سماح كانت واحدة منهم، هربت من بيت أبوها مع القسطى لمعي في بيته اللي في المقطم اللي مربي فيه الكلاب، وسماح ساوت نفسها بالكلاب واتجوزته عرفي وخلف منها، بس لمعي عايز يبعد عن المصيبة دي، ولما رجعت لأبوها حكت له وكسرته قدام الناس. أبوها جه قدام جعفر يحكي له عن المشكلة وهو مكسور، نكر لمعي، بس حكمة جعفر كانت مفاجأة إن الكلاب هي اللي تحكم. لمعي راجع نفسه بسرعة واعترف بالجواز منها، وكان حكمه على سماح صعب قوي، بس بيني وبينكم كده تستاهل. كان جعفر شكله كده مزاجنجي وبيعيط كتير، وعزيزة ست كبيرة بعد ما خلصت النمرة بتاعتها راحت وقعدت معاه. يا ترى هيفكروا في ايه الحلقات اللي جاية؟ عايدة كانت ليها دخلة كده ولا أجدع ست شدت انتباه العمدة، مع أول نظرة اتكلمت معاه بطريقة شيك، بس العمدة الدخلة عليه غير كده، وطلبت منه فلوس، وعلشان يديهم لها اشترط عليها الجواز ويديها الفلوس، بس عايدة رفضت الجواز وسابته ومشيت، بس شكلها هتفكر وتضحي علشان أبوها. عموما الحلقات اللي جاية هتكشف لنا ايه اللي هيتم.